راسله ذين. اي، كله من وراء التليفون مالتك، راسي وجعني. هذا التليفون هيج مال بيوت. لا، حرامات، سقطت الموصل. وين كفينا؟ ده حق التليفون مالتك ايش عمل؟ قلتولك اتركه، قلتولك اتركه. يابا، هذا التليفون هيج مال بيوت. حرامات، الريال خسرت ويا برشلونة، كله بصوت الحكم. بدون كذب، بدون كذب، اصلا الريال خسره كله بصوتك، 24 ساعة ماسك التليفون ويلعب بيه. تليفوني. هذا التليفون هيج مال بيوت. كافي، بعد لا تحكي على التليفون مالتي.